انت ماشي matérialiste؟ Non، ماشي matérialiste انا. ترضي بواحد ما عندوش عادي، زوالي؟ اه non، ماشي. دوك شوف، الوقت اللي انا فيه تاني يطلب عفايس. دوك باش انت تكون مع واحد زعما كيما نقولوا ما عندوش وتزوج به، باش طيح تمرض زعما شو صارلك، باش تشري دواء، باش تاكل، باش تشرب. اه شريكي، هدا هو القماش، ادي ولا خلي. Il fallait شغل ça va، خدام شهريه، normal normal، عادي. يكون عنده دراهم. ماشي obligé، لا لا. كاينه اللي ما عندوش قليل ما يدوروش به، واللي عنده يدوروا به، clair et net. وكاع وراني نهضرها، وتحبوا ما تحبونيش، غير ما تحبونيش، و matérialiste، كاع البنات matérialistes. ماشي كاع البنات des matérialistes، parce que كاين وكاين. كاع البنات matérialistes. كاين اللي يحبوا الحديده كيما يقولوا، كاين اللي لا لا. دوك كل وحده وكيفاش، دوك كل وحده كيفاش تربات ولا لا. انت كيفاش؟ انا je suis pas matérialiste، non jamais، non jamais، non jamais. انت اللي ما تحبيش ال matériel كذابه. Mais juste genre واحد يكون عنده هكذا une bonne situation، هذا ما كان. ماشي لازم يكون non jamais. Ça dépend، كاينه وما كانش. كاينه وما كانش. اه كاينه، كل وحده كيفاه، كاينه اللي تحب الماده، كاينه اللي ما تحبش الماده. كاع البنات matérialistes. انت صراحه؟ صراحه نحبها نحبها نحبها. تحبي الماده انت؟ آه نحب الماده. تحبي الماده، تحبي في الماده كاع؟ نحب كلش. طوموبيلات؟ Oui، نحب طوموبيلات. فيه انا نعطي لها conseil، ما تديش واحد فقير ما عنده ما عندها ما دير به، تقعد في الدل، تقعد في الدل حتى نهار تموت. Non، انا ولا انا عندي بنتي، كان يجي يخطبني واحد فقير، انا عندي بنتي، كان يجي يخطبني واحد فقير، كان يجي يخطبني واحد فقير، انا خديت فقير، بصح كان يجي يخطب بنتي فقير ما ما تقبليش به. Non، désolée. سو كذا البنات يتبعوا الماده ولا لا لا؟ نتبعوا المادة، نتبعوا المادة، نتبعوا المادة. اه يتبعوا الماده اه. بدلتني بايبيزا خويا العزيز، سيدي طلع ويهبط لاسبانيا بدلتني به. Est-ce que عندك هذه رجله؟ Est-ce que هذه عاد؟ Est-ce que هذا حب؟ ماشي حب هذا خويا. ما تمشيش معاك، ما فيهاش، لازم طوموبيل وفيها toit والبراد، وراك تعرف دوكا ولات ب les options، ب les options غير ولا العشق toutes options، ولا العشق toutes options.